بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا جيتكم بوصفة متعودة ربي يرحمها وربي يرحم والدي إن شاء الله وجميع موتانا وموتى المؤمنين يا رب العالمين. كي يلحق الشتا تقريبا بابا كان ربي يرحمه حتى هو ثاني إن شاء الله يا رب العالمين، كان ديما يمرض من صدره في الشتا لانه فعلا كان بكري خلاص، كان غون فيمور، كان يدخن بابا ربي يرحمه لغايه ما جاء واحد الوقت كيما نقولوا ضروا بالبيا في صدره الدخان ولا حق صراحه بطلوا. ما علينا، المهم لانه قناتي حكمه عبر الزمن، الحكمه اللي رايحين يستخدموا بها بكري كانوا يستخدموا بالمنثور. هذا هو يعني بكري جدودنا ربي يرحمهم كامل ووالدينا كامل عندهم حكمة انه يستخدموا المنثور. المنثور وش هو في علاج الكحة والسعلة؟ المنثور وش هو التين المجفف كما راكم شايفينه لهنا. التين المجفف وش يديروا له؟ نقسمه طبعا، لازم تكون النوعية جيدة، ولازم بحول الله اسمه تقسم يكون مجفف، ماهوش الكرطوس الطازج، لا هو التين الطازج كما قلت لكم يكون مجفف. بعد ما نطولش عليكم الفيديو، يتقسم كما راكم شايفينها او سخون راني فورته، يتقسم كما هكا حبات صغيره ويتفور في البخار. هذا هو كسكاس كما راكم شايفينه ها هوينه، وهذا ما كاين. المهم يتفور مليح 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 تعود هذه المنثوره تعود طايبه. لهنا انا هاني درت كيما قلت لكم، اما كانت بكري ديروا البابا كي ينوضلو صدرو واش دير؟ تفور المنثور تقسمو كيما راكم شايفين، تفوروا ودير له زيت زيتونه ودير له العسل. الا لقيتو العسل الحر احسن واحسن، ما كانش حتى يعني النيه هي اللي تسبق العمل كما يقولوا. ديروا العسل العادي، زيت زيتونه زيت زيتونه والعسل. هنا هذا راهي وصفه كافيه. وشيه كاين يزيدوا الحرور هنا وش هو؟ القرفه والقرنفل اللي هو الطيب. القرنفل طبعا مرحيين شويه شويه ما تكثروش، كاين اللي يطيق يعني يقد بالبزايد، وكاين اللي يدير بالشويه، وكاين اللي يدير غير الزيت زيتونه والعسل فقط. وقتاش يتكل المنثور هذا لعلاج الكحه ولا السعله؟ يتكل اجا. وش معناتها اجا؟ يعني على الريق الصباح كينوض الانسان قبل مثلا وانتي صليتي الفجر والصبح، وحذاك طبعا حطيتي حذاك العلبه نتاعك هذه اللي فيها الموتور المداويه، هزي مغيرفه تاع قهوه صغيره ديريها في فمك يتكي ولا اشربي قهوتك ليسونسيال. المهم الدواء هذا يتكل على الصوم، اجا على الريق، ما يتكلش في الليل. علاه في الليل ما يتكلش؟ لانه الزيت زيتون كاين اللي ما يحملش الزيت زيتونه في الليل خاطر رايح ترقد، هذا يدير ياثر لك على المعده نتاعك. لذلك يعني الوصفه هذه حبيت نشاركها معكم، درتها واحد الوقت في قناتي الاولى اللي تقفلت، ونزيد ما كان حتى مشكل للافاده. لهنا هاني درت كيما دارت ما ربي يرحمها، وشيه مانيش رايحه نداوي هالكميه هذه كل، فقط درت شويه هنا في العلبه هذه. احسن واحسن كنت تلقاو علبه تاع قزاز احسن واحسن. انا ما عنديش الفايده، المهم عندي قياسي انايا. هاني وش درت؟ ندير شويه زيت زيتونه، دبرت الحق كيما يقولوا واحد مدها لي خويا ربي يجازيه كل خير، مرت خويا مدت لي شويه زيت زيتونه الحر، والعسل تاني دبرت شويه تاع عسل الحر ربي يجازي كل المحسنين. لهنا ندير شويه زيت زيتونه في العلبه هذه، شويه زيت وشويه عسل، وبحول الله اما نزيد كيما حكيت لكم الحرور ولا ما نزيد. يعني الوصفه هذه كافيه شافيه باذن الله. وكاينه وصفه اخرى يعني كذلك لتقوية جهاز المناعي، قالوها لي زملائي زميلاتي في العمل، واذا كان حابين تعرفوا واش هي ديروا لي حطوا لي في التعليقات. ولهنا كما قلت لكم دوك ندير شويه ها راني ندير قدامكم بحول الله، ما نكثرش ونخليها تبات كيما خاطر كيما فورتو ما نكذبش عليكم. دوك نشوف نزيد ولا ما نزيدش، وندير العسل هذا وهذا مكان ونقفله، والصباح نبدا بحول الله بالعلاج به. والوصفه الثانيه الى حابين نمدها لكم
ولا نديرها لكم في فيديو، اكتبوا لي في التعليقات وما تنسونيش بهذاك الجام المتحوف من يدياتكم، الجام ولا اللايك ولا الاعجاب، وتعليقاتكم المحفزة ليا ودعائكم. يعني الحمد لله رب العالمين، دعواتكم ربي يجزيكم كل خير. والسلام ختام بالصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. في أمان الله.